الروسية أتحدث. من ضمن النصوص أيضا كتبت: أقرأني أقرأني، لملم بعيونك كلماتي، عانق حنينا واحتضن لحظاتي، لحظاتي كتبت فيها عنك في دفتر ميلادي، لحظاتي عيد لأعيادي، سمائي دائما مبتسمة وبحري أزرق دائما موجه هادئ، كتبت على جبين القمر حروف اسمك، نظمت قصائدك المعتاد، وألقيت بهموم الدنيا في الوادي، وكان الأمل ينبثق من شفتي أنفاسا، أنفاس أطلقتها نورا يضيء الفؤاد. اقرأني اقرأني واقترب لترى كيف تنتفض أشواقي، أشواقي كثورة قائدها علم يرفرف في بلادي. طيفك البريء يباعد مشاعري، يخترق أسوار صمتي في لحظات ضعفي، كلما كتبت لك سطرا من الشوق يبكي جهرا حرفي، يا أيها الحرف الشجي، كم وكم تنهيدة أخفيتها في صدر الورق، حنيني امتزج بحنانك ليعزف لنا مقطوعة من أنين النبضات، فهل تسمع بقلبك عزفي؟ لو تسمحوا لي جميعا، معناها عندي قصيدة هي خاطرة في الأصل، أنا كتبتها وألقتها بصوتها الرائع صديقتي العزيزة الغالية، شاعرة وإعلامية أصيلة دولة فلسطين، رولا مطر. لو تسمحوا معناها نحطها على الميكرو تسمعوها. بعنوان لست شاعرة. بصوتي رولا مطر. لست شاعرة، لم يخترني القدر، لكن أنا أكتب، فهذا قدري، ويشهد تاريخي وزماني أني الآن أنا مدينة حب، نسائم فرح، وكل الكلام كلامي، لا جمال يضاهي جمال عطري، حين يتربع الجمال في خيمة حروفي ليرسم الأحلام والأماني، لا حب فوق الحب، والحب عنوان كل قصائدي وعنواني، تأتيني الطيور من كل المدن لتواكب مراسم دفن أحزانها في مقبرة أحزاني. الأنا ماء، حياة، حرف ظاهر أطهر من جسم إنسان يدعي أنه إنساني. الأنا حرف ناصع لونه من دمي، أحمر داكن يتجول في حديقة قلبي مع شرياني، بلا عيون أرى شر البشر، بلا أذن أسمع بكاءهم، يبكون في صمت فأبكي معهم ابتسامة، وتبكي معنا الطبيعة وكل أيامي. الأنا قصيدة بذور حب أزرعها في عيون آثرها النوم وعشقت سهر الليالي. الأنا طفل بريء يبكي حروفا في صمت، والدمع رذاذ يتساقط كقطرات ندى على منديل الورق، فأبكي أم أواسي وأمسح دمعا نزل ليملأ أنهارا ووديانا. زمان بلا رحمة، بلا شفقة، بلا عيون، بلا حواس، كيف له أن يشعر؟ كيف له أن يشعر بأحزان تسكن الأبدان؟ أصرخ بقوة صوتي لأجرح بنبراتي ظلم زماني، لا زماني ولا الزمان يسمعني ويراني. الأنا تاريخ، حضارة، ثقافة، كائن
الأنا امرأة صفعت هائد الجهل، وظلت سجينة في قفص تغرد كعصفور في الظلام. الأنا جرح ينزف كل حروف الأبجدية تبكي ألما، شعلة من نور أطفأها ظلم زماني. الأنا قلم ذهبي خلق من رحم الألم، ليوزع هدايا لكل من تذوق مرارة الأيام في زماني وغير زماني.